ايه الفرق ما بين داشبورد وريبورت؟ داشبورد هي ليها ديفينيشن كده بسيط، هو سامري داتا ان وان سكرين. يعني ايه سامري داتا ان وان سكرين؟ يعني ملخص للبرفورمانس او ملخص للكي بي ايز اللي انا عايز اعرضها، ملخص تقرير ملخص للشركه. طب ما انا قلت ايه ده، انا قلت تقرير، ما هو برده ممكن يتقال عليه ريبورت. يعني كلمه داشبورد مش لازم ان هي تبقى الملخص، ريبورت ممكن يتقال برده على الملخص، بس دايما متعارف اكتر ان الريبورت هو التفاصيل. يبقى انا مثلا انا بعرض التوتال بروفيت للشركه، التوتال سيلز، التوتال كوانتيتيز، السيلز باي ريجن، السيلز باي سيجمنت. بعد كده بقى عايز اعرف تفاصيل العملاء اللي اشتروا مني الاوردرز دي، فده ممكن اعرضه في تيبل. فعشان كده دايما ما يفضلش ان انت في اول سكرين يكون عندك تيبل. دايما ابعد ان انت يكون عندك في اول سكرين تيبل. لازم في الاول يبقى في سمري كارقام وبعد كده تشارتس. يجي دور التيبل بس مش في الاول خالص، لان انا اول ما هاجي اشوف تيبل هتوه في تفاصيله. زي اكزامبل، كان في عميل عندنا حد عامل له ديمو، كان بيحكي لنا بيقول لك عامل ديمو لداشبورد في اول سكرين حاطط فيها تيبل وحاطط فيها الكاستمر نيم وتفاصيل عن الكاستمر. قال له انا عندي 11 مليون عميل، هتحط لي كاستمر نيم في تيبل في اول سكرين؟ هقعد اسكرول 11 مليون عميل في اول سكرين اللي هي الداشبورد رايحه للتوب مانجمنت؟ اكيد لا. فهنا دور الداشبورد هو سمري، ان انت تطلع ملخص، ان انت تطلع ملخص للداتا بتاعتك، هو ده دور الداشبورد. وبعد كده يجي بقى الريبورت. حتى ايفن انت مش لازم اصلا يبقى فيه تيبل، يعني ده مش حاجه اساسيه ان يبقى عندك تيبل، بس يبقى عندك سمري، يبقى عندك سمري للداتا، عندك ارقام بتقول التوتالز، وده مهم قوي. وبعد كده زي ما بنقول ايه، بنكسر الرقم ازاي، بنشوف انا الرقم ده طالع مثلا 2 مليون، ال 2 مليون دول متقسمين عندي لكل ريجن، متقسم الويست، الايست، الساوث، متقسمين الريجنز ازاي، متقسم الداتا دي لكل سيجمنت او العملاء او الكاتيجوريز بتاعتي متقسم عليها الداتا ازاي. فدايما انت بتشتغل على السمري وبعد كده بتخش على التفاصيل. هتلاقي لينك موجود مع الفيديو فيه تفاصيل الكورسات اللي احنا بنقدمها، ادخل على اللينك وشوف التفاصيل، وان شاء الله مستني اشوفك في الكورس.